بينخفض احتياطي الدولارات بميزانية مصرف لبنان بشكل دراماتيكي وغامض بالنص الثاني من 2020. طول ما النظام عم بيعطي حاله وقت وأعذار، لبنان بعده عم بيتكبد خسائر. مع اعتذار الرئيس المكلف مصطفى أديب عن تشكيل الحكومة، خسر لبنان فرصة جديدة للحصول على أموال المجتمع الدولي وتفادي الروحة مع جهنم. كل يوم تأخير بتشكيل الحكومة بيكلف لبنان خسائر هائلة بغياب سلطة تشريعية عم بتسكر المزاريب يلي عم بيخسروا منها الناس بلبنان مصرياتهم. أولاً، تهريب الأموال. طار 11.3 مليار دولار من بداية 2020، 7 مليار بين حزيران وأيلول، وأكثر من مليارين دولار بآخر أسبوعين من أيلول بس. بين تكليف رئيس الوزراء مصطفى أديب واستقالته، بينما السلطة كانت عم تربح وقت بالمفاوضات على وزارة المالية، ظهرت كمية أموال هائلة من البلد بالوقت يلي الناس محرومة من أموالها. مصرف لبنان ما دفع أكثر من 2.12 مليار على استيراد السلع أول نص من السنة. وين راح الفرق؟ حاكم مصرف لبنان عم بيمول تحويلات المصارف للخارج بالوقت يلي المصارف عم تمنع المودعين العاديين من تحويل 2000 دولار لدفع قسطات الجامعات أو عمليات طبية. شغلة قانون الكابيتال كنترول يضبط تهريب الأموال لبرات لبنان، بغيابه حسابات فيها مليارات الدولارات عم تتهرب لبرا. والقانون مهم للجهات المانحة وأولها صندوق النقد الدولي لتتأكد أنه القروض يلي عم تقدمها ما عم تتسرب لبرا. ليش ما في قانون كابيتال كنترول بعد؟ لأنه من وقت ما انطرح بأيام حكومة حسان دياب، شن رئيس مجلس النواب نبيه بري حملة ضده وطلب من الناس تترحم عليه بحجة كونه مسيء للمودعين. طبعاً عم بيحكي عن المودعين الكبار. 1% من المودعين بيملكوا 48% من الودايع الموجودة بالمصارف. عم نحكي عن مودعين معهم بحساباتهم على القليلة 1.5 مليار ليرة. النتيجة إنه وزير المالية المحسوب على حركة أمل سحب مسودة قانون الكابيتال كنترول عن الطاولة. قبل ما تسقط حكومة حسان دياب، كانت لجنة المال والموازنة وقفت شغل على القانون وناطرة تشكيل حكومة تعمل مشروع قانون جديد بيتلائم مع شروط صندوق النقد. ومسؤولية هذا التشريع فعلياً تعود للحكومة. كل ما تتأخر الحكومة، كل ما يتأخر القانون، كل ما يكفي التهريب لبرا، كل ما نقرب الكارثة. 2. مقاضاة لبنان بمحاكم أجنبية. لبنان مديون وما دفع ديوناته لحاملي اليورو بونز، واللي حاملين هاليورو بونز وتحديداً أصحاب السندات الأجانب بدهم من لبنان مليارات الدولارات وما رح يتراجعوا عن الحصول على مستحقاتهم. المفاوضات معهم ومع صندوق النقد الدولي هي السبب الأساسي ليش بعد ما رفعوا الدعاوى على الدولة اللبنانية، من بعد ما أعلن حسان دياب إنه لبنان رح يتخلف عن دفع هالسندات. إذا صار في مقاضاة للبنان قدام المحاكم الأجنبية بأمريكا، رح تستهدف الموجودات يلي المحاكم قادرة تطالب بالخارج، من احتياط الذهب لاحتياطات مصرف لبنان بالمصارف الأجنبية، وصولاً لطيارات الميدل إيست يلي بيملكها مصرف لبنان. الدائنين ناطرين من ميلة الدولة اللبنانية تحط خطة مالية وتباشر المفاوضات معهم على إعادة جدولة الدين، ومن ميلة تانية نتائج مفاوضات الدولة مع صندوق النقد الدولي ليشوفوا البرنامج يلي على أساسه الدولة رح تفوت مصاري على البلد. هالمفاوضات تعثرت وقت رفضت لجنة تقصي الحقائق بمجلس النواب الخطة المالية والإصلاحات بالقضاء والكهرباء والتهريب، وفركشت التفاوض مع صندوق النقد الدولي. وقف الحكي مع الصندوق من وقت حكومة دياب، وبغياب حكومة قادرة تكمل المفاوضات وتطلع بخطة بتعطي ثقة للناس، صار موقف لبنان قدام الدائنين أصعب بكتير. 3. غياب التدقيق الجنائي. لينعرف وين اختفوا ال11 مليار والمليارات قبلهم، لبنان بحاجة لتدقيق جنائي بحسابات مصرف لبنان. ولكن هالملف كمان متكل على تكليف حكومة عندها نية جدية بمتابعة الملف وبمحاسبة المسؤولين. الحكومة السابقة فرغت التدقيق الجنائي من مضمونه الفعلي من بعد ما وزير المالية غازي وزنة تابع لحركة أمل بالتواطؤ مع مجلس النواب ورئيسه رفضوا أنه شركة كرول تعمل التحقيق لأنها على تواصل مع إسرائيل. تحول التحقيق لقضية سلم أهلي وتسلم لشركة تانية مش متخصصة، وحتى هالشركة ألفاريز أند مارسل ما نعطت كل الصلاحيات يلي هي بحاجة لها، وربط لها العقد مع وزارة المالية إيديها بقانون السرية المصرفية، وتحول التدقيق لتدقيق أولي شغلته يعمل كشف أولي عن وين لازم يصير فيه تدقيق معمق، بس ما بيعمل التدقيق، ومن دون تدقيق معمق ما بينعرف كيف راحوا خسائر مصرف لبنان. إذن رح يوقع على عاتق الحكومة المقبلة استكمال هيدا التدقيق المعمق مع شركة متخصصة، بس بغياب حكومة عندها صلاحية اتخاذ هيك قرار وصياغة مشاريع القوانين اللازمة لتتجاوز السرية المصرفية وتكليف لجنة نزيهة،
محترفة للإشراف على التدقيق، بيبقى التدقيق مستحيل. المبعوث الفرنسي المكلف بمتابعة نتائج مؤتمر سادر بلغ جمعية المصارف إنه لبنان رح يختفي إذا ما انعمل هالتدقيق، والتدقيق شرط أساسي لكل الجهات المانحة قبل ما تعطي مساعدات للبنان. بغياب حكومة، متروك وزير المالية غازي وزني بحكومة تصريف الأعمال ياخد قرارات تخدم مصالح الأطراف نفسها يلي عرقلت الكابيتال كنترول بالأول والتدقيق الجنائي بعدين وتشكيل الحكومة أخيراً. واحدة من أبرز أسباب عرقلة حكومة مصطفى أديب كان تمسك حركة أمل وحزب الله بوزارة المالية. قريباً في خطر يوقف الدعم عن المواد الأساسية بغياب حكومة قادرة تفكر بآليات بديلة للدعم، والبلد رح يكون قدام مشاكل مع الدائنين الأجانب يلي رح ياخدوا خلافهم مع لبنان على المحاكم الأجنبية. رح تضل الأموال عم تظهر من المصارف ومن المحاكم ومن الهدر المستمر بمؤسسات الدولة بغياب أي إصلاحات أو محاسبة.